انا جمعتها لك اذا كامل. انا شوفي على حساب الطريقة اللي راكي تحاوري معايا بها، يعني انك تعودي تفرضي عليا بالسيف. سبحان الله يا سباعيه الاخت كريمة. واش دوكا انت حنا بغيتي إلا راكي تكذب؟ تحوسي تكذب كلشي، جبد سمعيني القناة سمعيني الاخبارية سمعيني ديالكم. شوفي الا راكي باغية ديري la propagande وباغيه تفوتي message بالكذب، ديري في بالك راه كاين يوم الحساب. حنا راني نهضر معاك بحقيقة وبنيه وما نتهموا حتى واحد، راكي فهمتني؟ بصح الحقيقة شوفي دابا بينك وبين نفسك. ايمانك، اللهم دخلت قوي عليك ايمانك، اللهم قوي دخلت إيمانك. عليك امين يا رب. بالله، دخلت عليك بالله، دخلت عليك بالله. واش ماشي في التسعينات وفي الألفينات كان اتهام مباشر للجيش الوطني وللنظام الجزائري في القتل ديال بن طلحة؟ شوفي أبار بن دخلت عليك طلحة بالله. بيناتنا ربي. تعرف شوفي الله. الاخت كريمة، سبحان الله. هادشي سبحان بلا ما الله نجبد ولا اله الادلة، الا حيت الله. قدامي الادلة لا نجبدهم، انا شوف دخلت شوفي عليك بالله. شوفي الأدلة هذه، الأدلة الموجهة والأدلة التي تصنع في الغرف المظلمة خلينا منها. سمعيني الأخت لا، الكريمة. واش القناة الجزائرية، قناة شوفي سمعيني. الجزائرية غرف مظلمة، الاعلام ديالكم شوفي. غرف مظلمة. شوفي كاين القضية الوحيدة اللي اتهم فيها الجيش، أنا حكيت قلتها لك، هي قضية بن طلحة، والسبب الذي جعل البعض يتهم الجيش لأن كانت إخوان، قد كيف سكنة سؤال؟ عسكرية قريبة من المنطقة فقط، لا أكثر علاش ما ولا أقل. تدخلاتش؟ علاش ما تدخلاتش؟ راني قلت لك علاش ما تدخلاتش؟ لأن مهمتها لم تكن محاربة الإر. يا الأخت الكريمة، هذه عندك تكنة، عندك واش مريض، واش مريض خطر، واش هذاك الجندي او لا العسكري او لا حتى الشرطي ولا الدراكي ولا كيف ما كان، ولا التدخل سريع، ولا حنا عندنا القوات المساعدة، غير القوات المساعدة اللي ما كيكونش عندهم السلاح، قوات مساعدة ما عندهاش الحق السلاح. ملي كتشوف مواطن في خطر خاصها تدخل، ولا هي كتولي لا، مشاركة لا، في تلك الجريمة. الأولوية هي حماية.